السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فمثل ما عودتكم على مفاجآت حلوة والفتات على أبو موزة، فهلا بدنا نساوي نحن فتة اسكندرانية بتشبه فتة المكدوس، لكن عوض المكدوسات نحط لحمة موزات. فنحن هي عندنا عظم مثل ما شايفين لحم موزات بإجر خروف، سويناهم غليناهم بمية بندورة مع مية وفلفل بهار بصل وزنجبيل وقرفة وملح. لا حمصنا الخبزات مثل ما شايفين مشان الفتة، وعم نساوي الصنوبرات واللوزات. وهي اللبنات هن عبارة عن لبن وطحينة وتوم وشوية ملح. بعدها شو بنساوي؟ نحط الخبزات بصحن للتقديم، نحط عليهم مرقة اللحمة مع البصلات تبعاتها، بعدين بنحط عليها اللبن على الوش شايفين ما أحلاه. وهلا بس نفرد اللبن منيح، بنحط اللحمات الموزات شايفين شو ما أحلاها. وهلا بنزينها بصنوبر ولوز. بعد ما نحط الصنوبر واللوز بنحط بقدونس مفروم على وشها ونقدمها. وإن شاء الله تعجبكم، لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.